ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا الله من كنت وسبحانك مع الله أكل مقبولا نصيب فرماو أي الله إما تشهد الحكمة عيد المنشأة قبولا منذ فرماو إما شكك يا الله قبولا منذ فرماو أي الله ستتذكر قبولا منذ فرماو أي الله إما تشاء الله قبولا منذ فرماو أي الله نطلعنا الله دعاء فصل سلامات الدعاء قبولا منذ فرماو قدر من يشكك كفر فرماو أي الله من فقدك لكم صلاة سلام من النبي روضات أي الله لا يقول ربك لا الله ترى شهيد سين أي الله ترى كشهيد مدرسة عن فرماو أي الله صدق مع فرماو أي الله ترى تنقطو أي الله برن فرد أي الله صدق تمي استدعى عن فرماو يا الله دعاء قتنا شاكا كتب أسكران فرماو أي الله كشف وشمو إنك سماعت بستار يا الله سبتك منوش بنادى شكا كتب فرد فرماو يا الله يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين हमारे रुकने के लोगों को भी रात सलाम सलाम मगना के लिए होगा तो गुजाराओ अल्लाह इन्नक अंत समीउल अलीम वतुब अलैना या मौलाना इन्नक अंत तव्वाबुर रहीम وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين